وهي بتتصور مع جوزها بتلاقي ان لسانه عليه لون ازرق، وبتقول له ايه اللي في لسانك ده، وبيقول لها ممكن من العصير. وفجأة عدت الخدامة وهي ماسكة مصاصة نفس اللون اللي في لسانه، وبتشك في جوزها وبتزعله قدام الناس كلها، وبتقول له يعني انت بتخوني مع الخدامة، وبيقول لها لا دي صدفة غريبة. فالخدامة بتحط له ورقة في البنطلون بتاعه من غير ما ياخد باله، وفي واحد بيشوفها وبتقول للخدامة انت مطرودة. وبعد ما بتمشي الولد اللي شاف الخدامة وهي بتحط الورقة بيطلع الورقة اللي في جيبه، وبيقول لهم الخدامة حطت له الورقة دي، ولما بيقروا اللي فيها بتكون كاتبه له هستناك النهارده، بس ما يعرفش ان مراته اللي بتكون عامله ده كله عشان تحبسه وتاخد فلوسه. وبتروح بقى لعصابه وبتقول لهم عايزه انتقم من جوزي الخاين، وفي واحد بيطلع الساطور وبتقول لا مش كده خالص. وبعد ما بتحكي له على اللي حصل بيقول لها اتصل بجوزك وقولوا له تعالى بسرعه عشان الشقه بتولع. وبعد شويه اول ما بيجي جوزها بيلاقي مراته وواحد في البيت والشقه سليمه، وبيقول لها فين الحريق ده، وبتقول له اقلع الجاكيت وانزل طفي الشقه اللي تحتنا. وفعلا بيسمع كلامها وبيسيب الجاكيت، واول ما بينزل بياخدوا بقى تليفونه، وبكده يكونوا عملوا اللي هم عايزينه، وبيعملوا محادثه مع بنت تانية عشان يبقى عندهم دليل قدام المحكمه. وبعد شويه بيروح يقابل الخدامه اللي كان جايبه له جواب، بس بيلاقي مراته دخلت وراه وبتقول ان انت طلعت بجد بتخوني مع الخدامه، وبيكون مش فاهم اصلا اي حاجه في اي حاجه. ومراته بترفع عليه قضيه، والقاضيه بتقول له عايزه تاخدي كام من كل ممتلكاته، وبيكون جاحده جدا وبتقول 100%. الراجل اللي هي متاجراه بيقول لها حرام عليك كتير قوي، وبتقول له لا مش هو اللي خاني. وبعد ما بتاخد فلوسه وتقول له حبيبي خلاص انت كده دورك خلص، وبقول لها ازاي يعني بعد ما ساعتك تعملي معايا كده، وبتقول له هديك قرشين وخلاص. وفجاه بيدخل الراجل النصاب اللي كانت متاجراه ومعاه جوزها والقاضيه، وجوزها بيقول لها انا حبيت اعرف انت مع مين فينا، وبتقول للقاضيه اقبض عليهم، وبيضحك وبيقول لها جي تي ده انا اللي متاجر ده كله عشان اوقعك.